يصبحكم الله بالخير ويا هلا ويا مرحبا وكل هلا. نكمل لكم قصة عصام السيف الله يرحمه. يقول بعد ما قعدنا بالجبيل، قعدنا مدة بالجبيل، بعدين طلبنا من القيادة نروح البحرين عشان الزوارق تتحرك، ما يصير فيها شبو ونوم شنو. المهم يقول تحركنا، اعطونا الامر، حركنا رحنا البحرين، قعدنا بالبحرين نتدرب معاهم نناور وقاعدين مستانسين، يعني قاعد مناورات امورنا طيبة. يقول لين جات ساعة الصفر، قالوا لنا الليلة اليوم بنحرر الكويت، دش الكويت. يقول شنو فرحانين؟ ميتين من الفرح، مستانسين بنطير. يقول حرك الزورق الزورق الثاني ويلا مبخله حتى عطى. قربنا على جزيرة قاروه، طبعا ظلمة، احنا نشوفهم بالمنظار الليلي هم ما يشوفونا. يقول من كثر ما رأس المدفعية ورأسها بريل عشان ترمي، ريلي تعبت وانا ادق واشوفهم نشوفهم بالدرب الليلي، ينخش مني وينخش مني وينخش على الصوب. احنا دقيناهم دق لما استسلم. عقب طال عمرك الشباب نزلوا غواصه لما رفعوا العلم وتحررت اول جزيرة كويتيه هي جزيرة قارو. ويعطيهم العافية البحرية ويحفظهم الله وما قصروا، جزاهم الله خير. وهذه قصة عصام السيف، واذا انا ناس شيء اسمحوا لي، واتمنى اذا اكو احد من الضباط ولا شيء قاعد وياي ويسولف لنا السالفة بعد احسن. تليفوني 677 55 383، يدق علي يقعد وياي وينورني ويشرفني اني اقابله ونسولف عن الحوادث اللي صارت. ويا هلا ويا مرحبا وكل الهلا فيكم.